حقق الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الإسماعيلي الفوز وديا اليوم على فريق الشهداء أحد أندية الدرجة الثالثة بهدف مقابل لا شيء استعدادا لمواجهة طلائع الجيش المقبلة في 4 إبريل ضمن مرحلة تفادي الهبوط بالدوري. وأحرز هدف المباراة الوحيد لاعبه إيريك تراوري في الشوط الثاني. ودخل الإسماعيلي المباراة بتشكيل مكون من في حراسة المرمى أحمد عادل عبد المنعم، وخط الدفاع محمد عمار ومحمد نصر وعبد الكريم مصطفى وحسن منصور، وفي خط الوسط محمد حسن وإيريك تراوري وعبد الرحمن كتكوت ومروان حمدي ومحمد عبد السميع، وفي خط الهجوم خالد النبريسي. وفي الشوط الثاني أجرى المدير الفني للإسماعيلي خالد جلال تغييرات في تشكيل الفريق، وذلك بخروج محمد عبد السميع ومروان حمدي وعبد الرحمن كتكوت، ودخول محمد إيهاب وإبراهيم النجعاوي وأنور عبد السلام. واستطاع لاعب الإسماعيلي إيريك تراوري إحراز هدف المباراة الوحيد من تسديدة قوية سكنت شباك حارس فريق الشهداء. وحقق شباب الإسماعيلي مواليد 2005 الفوز على فريق الإسماعيلي وديا بثنائية مقابل هدف، وذلك مساء الجمعة الماضي استعدادا لمواجهة طلائع الجيش. وأشرك خالد جلال المدير الفني الإسماعيلي العديد من اللاعبين لتجربتهم في مراكز مختلفة قبل مواجهة الطلائع، حيث شارك في مباراة شباب الإسماعيلي محمد عمار مدافع الفريق بعد عودته من الإصابة التي غاب على أثرها لمدة 2 شهر منذ مباراة المقاولين العرب الأخيرة التي خسرها الدراويش بثنائية مقابل هدف. وأحرز هدف الإسماعيلي أمام شبابه 2005 لاعبه عبد الرحمن الدح من تسديدة قوية سكن الشباك في الدقيقة 75 من عمر المباراة. وتواجد أعضاء اللجنة المؤقتة للنادي الإسماعيلي في مباراة فريق 2005 مع الإسماعيلي بجانب خالد أبماش رئيس قطاع الناشئين الحالي.